أراضيكم، كل أرض تنزلون بها كأنكم في بقاع الأرض أمطار. تبارك الله، صوتك زوين. مرحبا بالجمهور وبهاد الناس الطيبين، مرة مرة كنفرحوهم، كنديروا شي الامداح. كي دايرة بخير؟ والله الا الحمد لله، وانت بخير؟ هانية؟ مشيتي فيها للبحر، مشيتي la piscine؟ مشيت. باقا لابسه اللبسه ديالهم؟ لا، غير الحراره. هكاك حرارة. كي دايرة بخير؟ والله الا الحمد لله. انت باغا تزوج، ياك؟ ويلا بغيتي. انا اللي غنبغي، انت اللي غتبغي، انت اللي غتمشي معاه لشهر العسل، ماشي انا. اه، باغا نتزوج. واش انا اللي غنمشي للمالديف ولا انت؟ ها؟ وعلى حسب. كيفاش حسب؟ واش باغا تزوجي؟ زعما هو راه باغا نتزوج. اش دايرة لعينيك؟ هذوك شفار ولا سرق زيت؟ واش هذوك شعرك شفار؟ شعرك هذوك شفار. أو تبارك الله، كتقوس لا. واش دياولك هذوك؟ ما دياولكش، اش تقوس؟ انت ما عندكش اصلا، ها مركبة. صافي رفقي، راه تهرب ليا الراجل. اسمك لا؟ ساره. ساره، ساره، شحال في عمرك يا ساره؟ 24 سنه. صغيره، 24 عام. فين ساكنة؟ وجده. انت وجديه؟ اييه. بارك الله. قولي لي، ديك انا اش كيديروا فيه؟ الحمص. هي؟ الحمص، كطيب الحمص وكتدخلو الفران. على الحمص بوحدو؟ الحمص والماء والزيت والملحه. هكاك، باينة كطيبي مزيان. ايش؟ 24 عام في وجده. اش كديري دابا؟ كتقراي؟ اش كديري؟ لا، ما كنقراش. كديري؟ جالسه. ما اش قريتي في الحياة ديالك؟ حدي التاسعه. حدك التاسعه، وعلاش ما قريتيش؟ هكاك. علاش ما قريتيش؟ ظروف الفقيه، ظروف. ظروف. واخا، لا لا، وياك ما كتكمي ولا كديري شي شيشة ولا شي؟ لا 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 لا، حتى شي حاجه. كتصلي ولا ما كتصليش؟ ومنين؟ مرة مره. مرة مره. ولكن رمضان كنصلي كلهم. ها؟ فهمتي، في رمضان كنصليه كله. تصلي انا كامل؟ كيسالي رمضان كن. واخا، وهذا السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ 27. عطيني ما بينه وبين. 27 سنه. خصو يكون عنده 27، ما كاينش بينه وبين؟ 27، 27، 25. 27، 25، هذيك تبعها والله حتى تسكرك في البشرة. 25، 27، والمواصفات؟ يكون سمر. يكون سمر، طيب، زيد. ويكون خدام. ما بغيتيش بيض؟ لا، سمر. علاش؟ هو عادي، لا فرق بين اسمر ولا اعجمي الا بالتقوى. اجب اسمر الاعجمي، جبدتي اللون وجبدتي التريكه، اجب هادي لهادي. كون عرفتي لا فرق بين اسمر ولا ابيض نفهمها. ايوا، عادي اللون. سمر، بغيتي سمر؟ اه. ومن غير سمر؟ صفر. لا، من غير سمر، من غير اللون، شنو المواصفات اخرين؟ لا صافي، غير المواصفات، يكون كيصلي فيه وكيخاف الله. بغيتي السمر يكون خاف الله وصافي. آه. واخا. معنا ساره، 24 عام، وجديه في وجده، ما عندها تبليه، كتصلي في رمضان كله، الله يبارك، ما شاء الله عليها. راه فاتت نزهه بدوان، بغات شي ولد الناس ما بين 25 عام و 27 عام، وبغاتو سمر، ما بغاتوش ابيض، سمر، يكون سمر. كل سمر هنا وعنده ما بين 25 و 27 يكتب لي انا سمر. اللي مات يكتب لي انا سمر. اللي بغى يطلع ومهتم بهذه السيدة يكون ما بين مهتم انا. واخا، نشوفوا هذا راه وقع سمر. ها طلع اخويا، ها هو لقينا لك السيد. شوف فيه. الو. دير كاميرا اخويا. اي. السلام عليكم. هو الكاميرا. بلاتي لبس شي حاجة بلاتي. قول لي مهتم بهاد السيده؟ هي الا كتب. وزيد انت شحال في عمرك؟ 28. 28 ومهتم بهاد السيدة بالمعقول. واه الا كتب السي الفقيه. هي راه كاينه في المغرب. ماشي مشكل. هضر معاها. واش السلام عليكم اختي. نزلات ولا؟ انت بعدا واحد وجه النحس، كي طلعتي صورتي اول حاجة شكون اللي قال لك تصور؟ ثاني لا. انت طالع هابط عندي، راني عقلت عليك ديما طالع هابط طالع هابط. شو جوج المرات ولا ثلاثة؟ هابط ولا غادي ندقدق لباباك داك الضلوع. انا باغي نشوف عوجك. هكا. ها كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله، بارك الله فيك. انت مزيان؟ الحمد لله، اسمك الله. انت مريم. مريم، فايت فيك الزواج؟ فايت سبق لي تزوجت وطلقت، ولكن ما عنديش الدراري. تزوجتي وطلقتي هاكاك، ما عندكش الدراري؟ لا. قلتي مريم ياك؟ مريم اه. مريم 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 مريم، منين في المغرب انت؟ انا من القصر الكبير، ولكن حاليا في اسبانيا. اسبانيا. مريم، شحال في عمرك؟ 34 عام. مريم 34 عام، فين ساكنة؟ حاليا في مدريد. بالحق انا مازال انا مازال يلاه جيت لاسبانيا، انا جيت فيزا وحرقتها، مازال ما عنديش الوراق. مازال ما عندكش الاوراق، جيتي فيزا وحرقتيها. مزيان. ودابا اش كديري؟ دابا كنت كنقرا اللغة وكنت كندير stage في واحد المدرسة كتقري العربية للدراري ديال ولاد المهاجرين اللي هنا. كتقري استاذه؟ يلا كنت درت stage باش نبدا نقري العربية للدراري اللي ما كيقراوش، اللي ما كيعرفوش يهضروا باللغة العربيه. اييه، تبارك الله. الله يبارك فيك. وفي نفس الوقت كنت كنقرا اللغة الاسبانية، حيت انا ما عنديش زعما ما كنتش كنهضر باللغة الاسبانيه. مزيان، ما شاء الله عليك. واخا مريم 34 عام، مدريد، انت من القصر الكبير، تحية للناس ديال القصر الكبير. بارك الله فيك، شكرا. divorcée، مطلقه بلا دراري. مطلقه بلا دراري. قولي لي، ما عندك حتى شي بليه بعدا؟ ما كتكمي ما كديري حتى حاجة؟ لا، ما عمرني درت شي حاجه. zéro بليه. والصلاة كي دايرة معاها؟ كنصلي، ولكن بعض المرات كنقطع الصراحه. كتقطعي؟ بعض المرات. كتقطعي، واخا. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ بين 35 و 45 maximum. بين 35 و 45. والمواصفات؟ عادي، حتى هو ما يكونش فيه شي بليه، ولا حتى كان مثلا مبلي يكون كيفكر يقطع داك الشيء اللي كيدير، تكون عنده واحد العزيمه، يكون خدام على راسو، ما يعولش عليا انا نخدم مثلا باش نعاونو في الاساسيات ديال الدار، ديال الحياة اليوميه. يكون حتى هو كيصلي. واخا، معنا مريم 34 عام، ساكنة في مدريد، الاصل ديالها من القصر الكبير، مزوجه مطلقه، ما عندهاش الوليدات، ما عندها تبليه، وكتصلي، وبغات شي ولد الناس يكون معقول ما بين 35 عام و 45 عام. طبعا بغيتيه في اوروبا، ما غيكونش في المغرب لان ما غاديش. وسي معاد، الا كان حتى هو divorcé ما يكونش عنده الدراري. بغيتي تا هو مطلق؟ لا، الا كان divorcé ما يكون بلا دراري، ماشي بالضرورة يكون مطلق، ولكن الا كان مطلق ما يكونش عنده الدراري. هاكا، واخا، ان شاء الله بين. واخا، شكون اللي مهتم بمريم 34 عام في مدريد، بغات شي ولد ناس ما بين 35 و 45؟ شكون اللي مهتم بها؟ بغينا شي ولد ناس يكون في اوروبا حتى هو. هي كاينه في اسبانيا وما عندهاش الاوراق، عندها فيزا حرقتها، باش تعرفوها من هنا، باش ماشي تطلع حتى لعندي هنا وتحرق لي راسي. هي حرقت الفيزا وتتحرق لي راسي. زيد، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي داير سيدي؟ بخير؟ لاباس عليك خويا؟ مرحبا، دير كاميرا سيدي. ها هي كيفاش هذه كتمشي؟ كتمشي وحدها. السلام عليكم. مسح اخو الكاميرا ديالك وحيد من جهة ما تبينش ديك الصمته الله يرضيك. اش من صمته؟ ديال الطوموبيل ما تبيناش، هذيك اللي لاصقه في ما تبيناش. مسح الكاميرا ديالك. ها دابا مزيان؟ هكاك مزيان. كي داير؟ بخير؟ الحمد لله، الله يحفظك. اما لا هكاك درقها براسك حسن، مزيان هكا مزيان. قول لي راسك صغير، كون عا كان كبير شوية. قول لي سماك الله. non، قبل ما نهضر في الموضوع انا عندي 33 سنة. ماشي مشكل اختي. ما عرفتش، نهضروا ونشوفوا على حسب العقلية ديالك، على حسب. واخا قول لي. non، انا قلت لك يعني من البداية انا العمر ديالي 33 سنة. هاد السيد راه عند هاد السيد راه سمعتي النداء ديالها، ما عندهاش الاوراق. oui سمعت هذاك الشيء. علاش؟ كاينه في مدريد. انت مزوج ومطلق؟ non. المهم تي connexion، ال connexion اش عمي؟ واش كتسمعني ولا لا؟ دابا مزيان. قلت لك انت ما عندكش الاولاد؟ non، عازب انا، ما مزوج، ما عمري تزوج. راه هضر ما مبلي ما والو، ياك ما مبليش؟ لا ما مبليش. كتصلي ولا ما كتصليش؟ ضروري من الصلاة. يلا هضر مع السيدة، تفضل. السلام عليكم اختي، بخير؟ وعليكم السلام، الحمد لله، انت بخير؟ لا بس الحمد لله. الحمد لله. انت قلتي في مدريد؟ oui انا في مدريد. وحتى انا كاين في كومونيداد فالنسيا. متشرفين. في اسبانيا. متشرفين، مرحبا بك. شنو المواصفات انت اللي بغيتي في هذا الزوج مثلا؟ انا قلت لسي معاذ زعما يكون واحد الانسان اللي قد بالمسؤولية، ما يكونش كيتسناني انا نخدم باش مثلا ندير شي حاجة اللي مهمة في الدار. حتى الا خدمت وبغيت ندير شي حاجة تكون واحد le geste مني، ماشي مفروضة عليا. non ماشي غادي، non هادشي ديال المفروض ولا ماشي مفروض، يعني كيكون بين الزوج والزوجة كيكون واحد التعاون، هاد يعني راه كاين. متفقه معاك، ولكن ماشي يكون كيتسناني انا نخدم باش نعاون. شوفي يعني الزوج راه كيكون مهتم بالامور ديال البيت الى اخره، بالزوجه ديالو والاطفال ديالو الا كانوا ان شاء الله، يعني هذه راه حنا عارفينها في الدين ديالنا. انا الحمد لله كنت في المغرب، كنت طالب جامعي، اجازه في سوسيولوجيا في الرباط العرفان، تنظن السي الفقيه يكون عارف الجامعة. ما شاء الله. عندي تقريبا هنا في اسبانيا بوراق ديالي، خدام الحمد لله. هادشي اللي كاين. ما قلت لي حتى حاجة، شنو دارك؟ باش زعما مزيان. واش انت باغيها ولا ما باغيها؟ انا باغيها. انت باغاها؟ نطلبوا من الله الخير. بلاتي نشوفوا التصويت ديال الجمهور تا هما اش يقول. اش قولوا لي، اش هاد الجوج اش بان لكم فيهم؟ اللي يرتاح ليهم يبتسم، اللي ما ارتاحش يبكي. يا ربي السلامة. كلشي كيبكي السي الفقيه. حتى شتي 120 بكا، ما شتيش 1000 اللي ضاحكين. الله يكبر بك. الاغلبية ضاحكين تبارك الله. عندي العائلة ساكنين حداك في ايطاليا. شرف ليا خويا، سلم عليهم، سلم عليهم. برقام والله. شوف والله راك عزيز خويا، والله القسم لا تحياتي، بارك الله فيك. الصراحة شوف انا كنشوف بزاف، كنتابعك بزاف يعني، وواحد الانسان الله يعمرها دار تبارك الله، يعني في مثابة الاخ الكبير والاستاذ ديالنا. الله يكبر بك، شكرا بارك الله. تحياتي لك خويا والله. واخا دير لها متابعه خويا، دير لها اضافه. واخا ديري اضافه، ديري لي اضافه باش تواصلوا وتفاهموا. الله يسهل عليكم في الخير ان شاء الله. شكرا بارك الله فيك. يا الله، الله يعاونكم، الله يعاونكم، الله يعاونكم. بسلامه بسلامه. امين، بارك الله فيك. سلامه اخويا، بسلامه. شكرا. الله.